السلام عليكم اولا صباح الخير، صباح الورد، صباح الياسمين. كي دايرين؟ لبس عليكم. اليوم البنات بديت لكم الصباح الشروق ديال الشمس ماشي الغروب. خدتكم من بعد ما صليت الفجر وقريت فيه القران. يعني بدات الشمس كتشرق وخرجت برا كنضرب واحد الدويره برا وقلت علاش ما نصورش لكم هذا الجو الرائع الغزال بحالكم. هاد الجو الغزال بحالكم نتوما غزالين وفنين. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع شي صيام؟ كي دايرين فين وصلتوا في القران؟ كي دايرين مع شي فطور ومع كاين شي شهيوات كاين شي ياك ما قتلكم رمضان. انا بعدا راه بدا كيدخل معايا بديت ولكن الحمد لله على كل حال احنا دوزنا فيه 10 ايام تبارك الله ورحنا غادين. اليوم البنات غادا نشارك معكم واحد المسمن بالتفاح فيه المالح والحلو. هنا البنات عندي واحد 2 كيسان اونص ديال الفورز، وعندي كاس ديال الطحين الفينو داك الصفر، ولا عندك القمح ديري القمح، وعندي خماره حمراء، عندي شويه سنيده وشويه د الملح صافي. وغنعجن بالماء عادي العجينه ديال المسمن. هذا ما كان هذا المقدار ديال العجينه البنات خرج ليا 17 حبه، حيت انا درت فيه المالح والحلو. هذا غادا نقسمو، غندير الحلو بالتفاح والقرفه وهذا، والمالح غنديرو يعني حشوه بسيطه كنخرج منه الحلو والمالح. المهم كنحاولوا اننا ننوعوا. والله العظيم البنات لا صورت لكم بزاف ولكن المونتاج ما بقاش ليا الوقت وما كيكونش عندي الوقت، والواحد كيعيا وكنبقى نقرا في القران ونصلي ما كنلقاش الوقت. ملي كنجي كنبغي نلوح لكم شي فيديو صافي كنعيا وكنعس. هذاك الشيء علاش مره كنلوح مره ما كنلوحش. المهم عقبلوا عليا وصافي. المهم البنات عادي كاي عجينه ديال المسمن صافي كتشد يعني تعجنيها عادي وصافي ونخليها ترتاح. من بعد صافي غادا ندير الحشوه وصافي. هذا البنات وليت كندير عجينه وحده كنخرج منها الحلو والمالح وكنوض نايضه صافي. وداك الشيء اللي قسم الله كل نهار ونهارو. المهم ان الواحد كنوعو صافي وما نبغيوش اللي درناه اليوم نديروه غدا واللي درناه البارح نعاودوه اليوم، ما كنبغيوش وما كاينش الضياع. الحمد لله انا الحمد لله ملي دخل رمضان والله العظيم البنات حتى حاجه ما ضاعت ليا وحتى حاجه ما حتى داك الشيء كنديرو حد وقدو. المهم هنا البنات خليت العجينه ديالي ترتاح، كندير واحد شويه د البصله واحد البصيله كنديرها تشحر في المقله. وهنا البنات عندي واحد خيزوه شديتها حكيتها، وعندي 2 كورجيطات وشويه د المعدنوس، وهنا الطونه البنات. وغندير واحد شويه د الزيتون راه نسيت البنات ما ضفتوش وصافي. وغندير شويه د الكمون شويه د الهريسه شويه د المليحه. هذا ما كان ما غندير لا تحميره لا والو. هنا الزيتون البنات اللي كان عندي خضر قطعته صافي البنات. من بعد ملي شحرت هذوك المكونات كلهم هنا البنات راه قطعت العجينه ديالي كما كتشوفوا قطعتها صغيره يعني راه انتم حطيتها في يدي راه باينه. هنا البنات كندوب الزبده، كندير واحد الطريقه ديال واحد شويه الطحين، وكندير واحد الخماره حمراء كنديرها البنات كنخلط مزيان. هذا هو اللي غنسمن به المسمن ديالي. حتى كنربعو عاد غادا ندير فيه الحشوه اللي عندي. المهم هنا البنات ها نتوما كنبدا نسمن في المسمن عادي بحال بغيتي ديري المسمن المربع بحال هكاك صافي. تا كتستفيهم كاملين ساهله البنات ودغيا كيجي في واحد كتوجدي في وقت قصير بزاف، وثاني كيجي زوين ودغيا يعني تبقاي حتى اخر لحظه وتصوبيه. المهم هنا البنات كما شفتوا راه كنورق وكندير من هذيك الخلطه السحريه ديالي. المهم انا كنطويها البنات بحال باغا ديري مسمنه مربعه بحال هكاك صافي. حتى كتكملي دوك القريصات ديالك كاملين حتى كتكمليهم عاد ثاني كترجعي ليهم باش انك تعمريهم. اللي غندير البنات في التفاح غندير تفاح واحد 2 تفاحات اللي قطعتهم، وغندير شويه سنيده شويه القرفه وشويه الزبده. ايوا هادشي البنات ساهل ماهل ديال الدراوش. وتنوعي الطويبله ايوا تحمري وجهك تتي وتفرحي العائله. ايوا هذا ما كان. بديش غنقول لكم كنهضر معكم بحال كنهضر مع خواتاتي ميماتي عائلتي. كنهضر عادي بكل طلاقه ما فيها شي كيما فيا بخ. الله يخلينا ديما هكا ديما الناس بسطاء وبخير وعايشين والحمد لله على كل حال. هادي المهم كنكمل البنات بحال هكا
صافي حتى كنقرصهم كاملين كما قلت لكم ندهنهم. وهنا البنات راه درت غنشارك معكم واحد الدجاج اللي كندير حتى هو كنديرو في الفران. اللي ما بغاتش دير المرقه اولا هذا انا جبت لك اختي واحد الخلطه ديريها للدجاج وتخشيه في الفران وهانتي هانيه بقيتي 3 ولا 4 ودخلي للكوزينه. المهم هنا البنات عندي الدجاج. كل مره انا شنو كندير البنات كل مره ملي كيجيبوا لي الدجاج نحيد في خياط نحيد واحد شويه الصدر نحيد هذا وكنبقى نخزن فيه النهار اللي كنبغي كنلقاه موجود. المهم هنا الدجاج ديالي هنا البنات دانون مسوس وهنايا عندي شويه د الخرقوم شويه سكينجبير شويه الثومه الزعتر بغيت نسمو بالزعتر شويه د الهريسه شويه د الملحه والسمن راكم عارفين شويه من الحاجه على حسب الدجاج اللي عندكم. وهنا بنات واحد المعلقه ديال الخل اللي ما عندهاش الخل دير واحد المعلقه ديال عصير الليمون وربع كاس ديال زيت العود. المهم هنا البنات كما كتشوفوا انا خلطت هذوك العناصر ديالي وصافي وغادا نرقد فيه الدجاج كيجي البنات زوين وكيجي رائع. هنقول لكم البنات انت خاصك الوحده خاصها تعرف كيفاش تسلك راسها وخاصها تعرف كيفاش ديباني راسك. بحال جاب لك راجلك كيلو ديال الحوت قسميه على جوج ونهار ديري نص كيلو ونص كيلو الاخر ديريه ثاني كفته. ونقول لك الكفته ديال الحوت الا بغيتيها تجيك كثيره هانتي ملي تبغي طيبيها حكي فيها واحد الكورجيطه حكي خيزوه حكي الخضره اللي عندك وتشوفي والله حتى كتجي بنينه وما تشبعيش منها. المهم هانتوما كنخلط هذوك العناصر ديالي صافي غادا نخليها ترقد مزيان نرقدهم ونخليهم حتى تبقى واحد ساعه ونص هكاك الفطور هذا صافي ونديرهم في اللاطه ونخشيهم في الفران. المهم هنا البنات كما قلت لكم ملي يجيب لك ثاني الدجاج حيدي واحد شويه الصدر صاوبيه كفته باش نهار اللي كتبغي ديري هذا الشيء المعجنات هادو اللي كتبغي تعمري وتبغي ديري حتى التيايه بريوات وكتبغي راه شويه د الكفته شويه راه قادك. انا عندي البنات هذيك ديال الربيع وديال البصله ملي كيجيبوا لي الدجاج كنقطع واحد شويه راه ماشي بزاف شويه هاد المره شويه تاني مره اخرى شويه حتى كتلقاي راسك جمعتي واحد الكفيته هي. المهم راه هاد الشيء راه خاصك انت تعرفي كيفاش ديري في الكوزينه الا ما درتيش بحال هكاك راه ما غاديش تغلبي على راسك. المهم هنا البنات من بعد ما ترقد ليا الدجاج ديالي ترتاح وخليته شحال شي 2 سوايع وهو مرقد صافي. هنا البنات كنستفو في اللاطه ديالي ما غندير لا ما ولا بغيتو ديروا شويه د الماء ديروا شويه د الماء صافي ونخشيه الفوق حتى كتلقايه تحمر وكتلقايه على مزويناتهم. المهم البنات بغيت نبدل شويه حنا ضروري من التغماس كيبغيو البنات التغماس ولكن اليوم ما درتش ليهم التغماس صافي بغينا نبدلوا شويه من التغماس. هنا درت الدجاج وصافي ودرت شلاضه بمطيشه والخيار وشويه د لافوكا كانت عندي واحد شويه د لافوكا. المهم حتى انا نوع الطويبله كما قلت لكم وصافي وهذا المسيم اللي درته مالح وحلو والحمد لله. هنا البنات من بعد هنا البنات راه كما قلت لكم 2 تفاحات اللي قطعتهم كما كتشوفوا يعني عادي. وهنا السكر سنيده. هنا البنات شويه د القرفه وشويه الزبده اللي غنحتاجها. صافي البنات كما كتشوفوا كنشد هذاك المربع ديال هذيك الرغيفه ديالي اللي قرصتها وصاوبتها كنشدها كندير لها بحال هكا كتقرصي بحال باغا ديري مسمن بحال باغا تخبزيه. المهم هنا كنشد هذيك التفاح ديالي غنديرو في سنيده هانتوما الفيديو راه واضح وصافي وكنحط الوسط صافي وغندردر شويه د القرفه وواحد شويه الزبده غنديرو في الوسط هانتوما شويه الزبده شويه د القرفه وغندير واحد شويه د الزبده راه ماشي بزاف غنديرو في الوسط وصافي ونبدا نجمع. هانتوما كنجمع من هذا الجنب ومن هذا الجنب ونجمع ثاني من الجنيب الاخر. وهنا البنات عندي واحد شويه د اللوز هو اللي غنسد به هذوك المهم غنحاول نديرو باش كيجي زوين المنظر ديالو زوين. كانوا عندي واحد انا درت 8 حلوين و8 مالحين حدو في قدو. المهم انتم كما كتشوفوا صافي وغادا نبقى هكايا. سمحوا لي البنات ما شاركتش معكم المالح نصحاب راسي كنصور ساعه لقيت راسي ما صورتش. المهم بنفس الطريقه حتى المالح حتى هو غادا ندير ليه بحال غنحط ديك الحشوه ديالي مالحه صافي وغندير واحد الزويتينه من الوسط وصافي بحال هاد الحلوين صافي كنبقى هكايا حتى كنكمل هذا ما كان. المهم هنا البنات كما كتشوفوا هما المالحين درت فيهم الزيتون والحلوين درت فيهم هذيك اللوزه ودهنتهم بالبيض في الصفر ديال البيض مع شويه د الخل صافي وكتخشيهم في الفران الفوق حتى كتشوفيهم تحمروا. هانتوما هنا البنات راه بداو كيتحمروا هانتوما كما كتشوفوا وصافي هنا راه لقيتهم البنات تحمروا من الفوق ومن التحت. هانتوما كيجيو محمرين كيجيو زوينين غزالين هانتوما كيجيو فنين البنات. شوفوا هانتوما مقرمشين هما هادوك زعما راهم كيجيو رائعين كيجيو فنين. ديريهم وتفكريني وتفكري سنه البدويه علاش قاده.
المهم ما كاين لا باديه لا المدينه. وهذا هو الفطور ديال اليوم البنات، اللهم اديمها نعمه يا رب واحفظها من الزوال. هنا المسمن كما قلت لكم، هنا درت فيه شويه سكر كلاصي باش يبين راه حلو. وهنا الدجاج ديالي اللي جبدته من الفران، شليضه ديالي، التمر، بيضات. كنتمنى ان هذا الفطور يعجبكم، كنتمنى انكم تزيدوا تابوناو عندي وتزيدوا تشجعوني، وشكرا على الكلام الزوين اللي كتخليو ليا، والى الفيديو القادم ان شاء الله.